أوروتش ريس أو الرئيس عروج. نهاية مهمة. أكملت سفينة الأبحاث التركية أعمال المسح الزلزالي في شرق البحر المتوسط وكذا قبالة سواحل الشطر التركي من جزيرة قبرص المقسمة. طبيعي أن تعود، يقول البعض، فعمليا انتهت مدة الإخطار الأحدث لعمليات الاستكشاف ولم تمدد. لكن سحب السفينة إلى خليج أنطاليا للمرة الأولى منذ ما يقارب شهرا يبدو للبعض بادرة حسن نية من تركيا، فكأنما منحت الدبلوماسية فرصة لفك عقد الأزمة، ولعل ذلك من ثمار جهود حلف شمال الأطلسي لفض النزاع أو على الأقل لخفض التوترات بين اثنين من أعضائه. يريد الأمريكيون هم أيضا أن تدعم الأطراف جميعها سبل الدبلوماسية، يقولها وزير الخارجية مايك بومبيو من قبرص، ومن هناك يبدي قلقا مما يسميها أنشطة تركية تثير توترا في شرق البحر الأبيض المتوسط. لطالما أكدت أنقرة تأييدها الحوار غير المشروط، وهي تبدي فوق ذاك استعدادا لاستضافة اجتماع رابع لحلف الناتو بخصوص الوضع في المنطقة محل النزاع. أما خطوتها الأحدث بسحب سفينة الأبحاث فيأمل كثيرون في أن تخفف منسوب التوتر المتصاعد هناك. هذا في كل الأحوال تطور إيجابي أولي، تقول أثينا وهي ترحب بالمبادرة التركية، غير أنها تنتظر مزيدا من الخطوات لم تحدد طبيعتها حتى تنخرط في الحوار مع أنقرة من حيث توقف قبل 4 أعوام. في إشارة ربما إلى التلويح الأوروبي بالعقوبات، يحرص الأتراك من جانبهم على ألا تفهم عودة سفينة التنقيب من شرق المتوسط رضوخا للتهديد والابتزاز أو تنازلا عما يصفونها بحقوقهم هناك. يقصدون بالطبع موارد الطاقة المحتملة من نفط وغاز. تلك المختلف مع اليونان وقبرص اليونانية بشأن الأحقية فيها وبشأن مناطق الصلاحية البحرية. ينبغي إذن ألا يفرط أحد في التفاؤل، فالأجواء ما تزال مشحونة سياسيا وعسكريا. ينبئ بذلك تكتيك المناورات المتزامنة التي يجريها كل مع حلفائه، وكذلك تفعل خطوات من كل طرف يصفها الآخر غالبا بالأحادية والاستفزازية. يحمل الأتراك اليونانيين المسؤولية عن تصعيد التوتر وتقويض الحوار، ويطالبهم الرئيس رجب طيب أردوغان بمراعاة حق الجوار. في المقابل يتهم رئيس الوزراء اليوناني تركيا بتقويض الأمن الإقليمي. فهل لذلك تنشر اليونان أسلحة في 18 جزيرة تابعة لها في مخالفة للاتفاقات المبرمة مع تركيا؟ وما يدعوها إلى إعلان خطة دفاعية مباشرة بعيد قمة كورسيكا لزعماء جنوب أوروبا. تشمل الخطة صفقات ضخمة لشراء طائرات مقاتلة ومروحيات وفرقاطات من باريس. لا تنجر وراء مبادرات ماكرون ينصح الأتراك اليونانيين. يتهمون الرئيس الفرنسي بالتحريض كما يقولون للتغطية على إفلاسه السياسي. ليس سرا أن فرنسا ماكرون تميزت منذ البدء عن حلفاء اليونان الآخرين في الاتحاد الأوروبي وحلف الناتو، فقد دعمت اليونانيين بقوة في مواجهتهم المتنامية مع الأتراك. وأخطر من ذلك أنها الآن تحدث قدرات اليونان العسكرية في غمرة حديث العالم عن فرص التهدئة.